من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ابطل سحر تفريق الأزواج، اللهم ابطل سحر الطلاق، اللهم ابطل أسحار الطلاق والفرقة والبغضاء، اللهم ابطل سحر البغضاء، اللهم اجعل في سحر الطلاق زيادة في المحبة، اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحمل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابطل سحر تفريق الأزواج، اللهم ابطل سحر الطلاق، اللهم ابطل أسحار الطلاق والفرقة والبغضاء، اللهم ابطل سحر البغضاء، اللهم اجعل في سحر الطلاق زيادة في المحبة، اللهم اجعل في سحر تفريق الأزواج زيادة في المحبة والمودة، اللهم ابطل أسحار المحبة، اللهم ابطل أسحار المحبة، اللهم ابطل أسحار المحبة، اللهم ابطل أسحار المحبة المحرمة، اللهم ابطل أسحار الزنا، اللهم ابطل أسحار الزنا، اللهم ابطل أسحار الزنا، اللهم ابطل أسحار الوقوع في الزنا، اللهم ابطل أسحار التسخير والجلب والمحبة، اللهم ابطل كل سحر على القلوب، على الدماغ، على القلوب، على البطن، في البطن، على الأعين، على الأبصار، اللهم ابطل كل سحر يغير القلوب، يغير الأجساد، يغير القلوب، اللهم ابطل عقد المحبة، اللهم ابطل سحر تعطل الأزواج، اللهم ابطل سحر العنوسة، اللهم ابطل سحر البوار، اللهم ابطل سحر صرف الأزواج، اللهم ابطل أسحار الجان، اللهم ابطل أسحار العاشق، اللهم ابطل أسحار العاشق، اللهم ابطل سحر العاشق، اللهم ابطل سحر العاشق، اللهم ابطل سحر العاشق من الجان، اللهم ابطل سحر العاشق من الجان، اللهم ابطل سحر العاشق من الجان، اللهم ابطل أسحار المرض، فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتلوه، اللهم ابطل كل عين والحسد السحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. اللهم ابطل أسحار المرض، اللهم ابطل أسحار السرطان، اللهم ابطل أسحار السرطان، اللهم ابطل أسحار الجنون، اللهم ابطل أسحار السرطان، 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 اللهم ابطل أسحار الجنون، اللهم ابطل سحر الجنون، اللهم ابطل سحر الجنون، اللهم ابطل سحر الوسوسة، سحر الوسوسة، اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم ابطل سحر الوسوسة، اللهم ابطل سحر عدم الإنجاب، اللهم ابطل سحر الإسقاط، الإسقاط، اللهم ابطل سحر العقم، اللهم ابطل أسحار العقم والنزيف، اللهم ابطل أسحار النزيف،
النزيف الأزهار النزيف أزهار النزيف اللهم ابدد أزهار النزيف اللهم حل كل عقدة في الأرحام في الأرحام في الأرحام في الأرحام في الأرحام اللهم حل كل عقدة في الأرحام اللهم حل كل عقدة في الأرحام اللهم حل كل عقدة في الأرحام في الدماغ في الأرحام في الدماغ في الأرحام في الدماغ في الأجساد اللهم حل كل عقدة وربط شديد في الأرحام اللهم حل كل عقدة وربط شديد في الأرحام اللهم حل كل عقدة وربط شديد في الأرحام اللهم احرق ما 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 في الأرحام من عقد وسد اللهم ابدل سحر ربط الأزواج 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 ربط الأزواج اللهم ابدل سحر تعطيل الزواج اللهم ابدل سحر تعطيل الزواج اللهم ابدل سحر تعطيل الزواج وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا اللهم ابدل سحر تعطيل الزواج اللهم ابدل سحر ربط الزواج اللهم ابدل سحر تعطيل الزواج اللهم ابدل سحر ربط الأزواج ربط الأزواج اللهم حل كل ربط على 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 العورات عورات من شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد اللهم ابدل سحر الأزواج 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 اللهم ابدل أسحار البغضاء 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 اللهم ابدل سحر تعطيل العمل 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 اللهم ابدل سحر الخسارة سحر الخسارة سحر الخسارة سحر الخسارة اللهم ابدل سحر تبديل الأموال تبديل الأموال تبديل الأموال اللهم ابدل أسحار الفقر أسحار الفقر اللهم ابدل أسحار الفقر اللهم ابدل أسحار الفقر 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 اللهم ابدل أسحار الكفر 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 اللهم ابدل كل سحر كل سحر كل سحر اللهم ابدل كل سحر يسد على الالتزام على الالتزام عن الالتزام يسد عن الالتزام يصد عن الالتزام اللهم ابدل كل سحر يصد عن الاستقامة يصد عن الاستقامة عن الاستقامة عن الاستقامة اللهم ابدل كل سحر يصد الحجاب يصد الحجاب يصد الحجاب يصد الحجاب اللهم ابدل كل سحر اللهم ابدل كل سحر يصد عن القرآن عن القرآن عن القرآن عن الإسلام على الدين عن النبي على السوء يصد عن القرآن على الشريعة على الشريعة الإسلامية يسير شريعة الإسلامية عن القرآن والأحاديث والسنة عن القرآن والسنة النبوية اللهم ابدل كل سحر يصد عن الإسلام عن الإسلام عن الإسلام اللهم ابدل أسحار الكفر والفجور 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 اللهم ابدل أسحار الكفر والفجور اللهم ابدل أسحار الكفر والفجور اللهم ابدل أسحار الشك أسحار الشك أسحار الشك أسحار الشك اللهم ابدل أسحار القتل والهلاك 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 والهلاك القتل والهلاك الهلاك اللهم ابدل سحر القتل والانتقام والهلاك الانتقام والهلاك الانتقام والهلاك اللهم ابدل سحر القتل والانتقام والهلاك اللهم ابدل سحر القتل والانتقام والهلاك اللهم ابدل كل سحر وحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين اللهم ابدل اللهم اقتلهم اللهم احرقهم اللهم ابدل أسحار السرقة والابتزاز اللهم ابدل سحر السرقة والابتزاز اللهم ابدل كل سحر مستمر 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 اللهم ابدل كل سحر مستمر يجدد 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 اللهم ابدل كل سحر تم بالعيون اللهم ابدل كل سحر تم بنظرة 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 اللهم ابدل كل سحر من عين الساحر من عين الساحر تم اللهم ابدل كل سحر قوي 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 اللهم ابدل كل عقدة اللهم ابدل كل عقدة كل عقدة احلل عقدة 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 اللهم ابدل كل عقدة كل عقدة كل عقدة
اللهم ابتل كل عقدة، اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل سحر تعطيل الزواج، اللهم ابتل كل عقدة في الأجساد، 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 اللهم احرق كل عقدة وحل كل عقدة، اللهم ابتل أكبر العقد، اللهم حل أكبر العقد، اللهم حل أكبر العقد، اللهم حل أكبر العقد، اللهم حل أكبر عقدة، أكبر عقدة، أكبر عقدة، أكبر عقدة تفرعت منها العقد، منها العقد. اللهم اقلب السحر، اللهم اقلب السحر، اللهم اقلب السحر على من سحر، على من سحر، اللهم اقلب السحر على من سحر، اللهم اقلب السحر على من سحر، اللهم اقلب السحر على من سحر، اللهم ابتل سحر العصر، اللهم اقلب السحر على من سحر، اللهم ابتل سحر العصر، سحر العصر، سحر العصر، اللهم ابتل كل سحر أصله في الأم أو الأب، اللهم ابتل كل سحر خفي قوي، اللهم ابتل كل سحر أصله في الأم أو الأب، اللهم ابتل كل سحر أصله في الأم والأب، اللهم ابتل كل سحر أصله في الأم والأب، اللهم ابتل كل سحر أصله في الأم أو الأب، اللهم ابتل كل سحر خفي قوي، اللهم ابتل كل سحر غار في الأجفاف، غار في الأجواف، غار في الأجواف، اللهم اقلب السحر على من سحر، اللهم أذق الساحر على ما سحره، اللهم اجعل عاقبة أمره خسرانا، اللهم اقلب السحر، اللهم اقلب السحر، اللهم اقلب السحر على أعوانهم، على أعوانهم، على أعوانهم، اللهم اقلب السحرة على أعوانهم وسحرتهم، اللهم اخلق أعوان، اللهم اقلب أعوان السحرة خائبين، اللهم رد كيدهم في نحورهم، اللهم رد كيدهم في نحورهم، اللهم رد كيدهم في نحورهم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اخرجهم من الأجساد أذلة صاغرين، اللهم اخرجهم من الأجساد أذلة صاغرين، اللهم انصر عبدك وأمتك، اللهم انصر عبدك وأمتك، اللهم انصر عبدك وأمتك، اللهم انصر كتابك ودينك وسنة نبيك عليه الصلاة والسلام، اللهم افتح لعبدك فتحا مبينا، اللهم اشفي، اللهم اشفي شفاء لا سقم بعده، اللهم انزل الشفاء، اللهم انزل الشفاء، اللهم انزل الشفاء، اللهم انزل الشفاء، اللهم ارفع كل داء، كل داء، كل داء، اللهم اشفهم بشفائك واحجر عنهم أذاك، واحجر عنهم أذاك، اللهم أنت الشافي، اللهم أنت الشافي، اللهم أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما، اللهم لا يبتل السحر إلا أنت، سبحانك ولا يحل العقد، عقد لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم لا يبتل السحر، لا يبتل السحر، لا يبتل السحر إلا أنت، سبحانك ولا يحل العقد إلا أنت، سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني، وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني، وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا يا نار كوني بردا وسلام على إبراهيم. وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني، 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 وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي